كما قلت لكم راه اللحم ديال هاد الموزات سبحان الله العظيم كيكون زوين، كيكون بنين كاع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بلاتي نجيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عواشركم مبروكة وعيد مبارك سعيد، تقبل الله منا ومنكم يا ربي امين. شي هو اليوم شي حاجة عاوتاني هادو الموزات ديال اللحم ديال الغنمي غادي نقدموهم بواحد الطريقه عاوتاني اللي عرفتوا. المضمون ديال القناه ديالنا هو بلديه ان شاء الله، غادي نديروها بلديه، كلشي على الفران البلدي. غادي نخدموها في هذا الفران هذا بالعود هكا خضيره. المهم شي حاجه ماشي كبيره بزاف، ولكن خضيره فلفله مطيشه بصله، وغادي نخدموها على الطريقه ديالي ان شاء الله. نوريكم التوابل، نوريكم البول فاش نخدموها، ونوريكم المهم الشيوه كيفاش تستقرين اليوم ان شاء الله باذن الله. على بركه الله بلا ما نطول عليكم نبداو. بسم الله على بركه الله. البول باش نخدموا اليوم راه هو هذا. غنديروا هذا البول هذا كبير هو اللي عندي راه كيدخل الفران. بسم الله. اول حاجه نحتاجوها هي البصله، نقطعوها طريفات كما طريفات صغار ولا كبار. انا نتشيها درتها نديرها هكا، واللوحه ديالك في البول فوالا. المهم تفرشوها مزيان هكا، ندوزو المطيشه حتى هي. المهم راه شي راه بسيطه، انا جاتني بعدا ساهله بسيطه، ماشي فيها شي حاجه اللي غادي تعتبكم ولا تفكروا فيها بزاف. فوالا المطيشه حتى هي غادي نديروها دوائر، جوج حبات ديال المطيشه بالنسبه لهاد الشيوه هادي اليوم ان شاء الله. الطريقه هذه هي كتبان لكم عاديه. الفلفله حتى هي كذلك كنقطعوها حتى هي طرونشات هكا. انا درت 3 ديال الفلفلات كل وحده فلون. فوالا بسم الله. شوفوها واحد المنظر رائع. عاديه خضيره، 3 د المسائل اللي كاينه، الفلفله في الالوان ومطيشه والبصله. بسم الله. انا غادي نخدم بالزبده، ها هي الزبده راه رطبه ياك، غادي ندهن بها هاد الموزات هادو ديال اللحم ديال الغنمي. هاد الزبده هادي غادي نديرها حيت ملي غادي نحطهم فوق الخضره الزبده كطريهم، وسبحان الله العظيم راه اللحم البنينه في الخروف راه كيكونوا في هاد الموزات هادو. وهاد الزبده واللحم ملي غادي يطيب غادي يعطينا داك الكولاجين. اش كيقولها معلكه، بحال الا كتاكل الدجاج البلدي ديال بصح اللي كيكون معلك في اليدين وكيعطي ديك الريحه. هكا غادي ندير لها ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. فوالا فوالا بحال هكا. المهم غادي نطلعنا بالزبده اليوم بحال هكا بحال هكا، وغادي نحطوهم فوق الشيوه ديالنا. نشوف كيفاش غنبروزونتيهم، مازال ما عرفت، نكمل من الزبده ونشوف كيفاش غادي نديرهم. هاد الموزات هادو راه كيتباعوا في كتوصلوا الكزاف كيصوبهم لكم، ولا كيتباعوا في مرجان مجموعين، كيكونوا 5 في 4 في 4 في سميتو السلوفان ديالهم، ولا 6 ولا 8. انا وصيت الكزار قطعهم لي وجدهم لي تقريبا شي 3 ايام فاش وجدهم لي.
كما قلت لكم راه اللحم ديال هذا الموزات سبحان الله العظيم كيكون زوين، كيكون بنين كاع. هو اللي خطير في اللحم ديال الغنمي من غير لي كوطلايت وداكشي. عاد طلعوه في الزبده ما حتى مشكل، طلعوه فيها مزيان. صافي هذا الخير ديالنا راه مزيان. الزبده طلعوا فيها، ما تخافوا منها والو. عرفتوا علاش؟ حيت ما درناش الزيت، ما درنا لا زيت لا والو، نخلوها هكا هي غادي تطبع على خاطرها بديك الزبده هكا. فوالا وان شاء الله باذن الله غادي تعجبكم. فوالا بسم الله غادي نديروا ليه اليازير باش عرفتوا مع اللحم راه كيجي مخير. غنغسلو دابا على بركه الله. غندير لها واحد شويه ديال اليازير على بركه الله. غندير الملح، فوالا الملح، وندير لها شويه ديال البزار، فوالا فوالا العود ديال القرفه غنديرو هنايا. وهذا غادي نديرو واحد شويه ديال الكوزه، غادي نحكوها غير شويه، فوالا بسم الله. راه 6 كاس الماء، كاس ديال الماء كبير ديال العنبه كما كتقول لي، راه 6 كاس الماء ياك. دابا غادي نخبو بابي كويسون ونديرو ليه بابو كويس باش نصوبو باش ما يتحرق لينا، حيت انا كيتحرق لي داك القاع الجون. الوغ كما قلت لكم غادي نخبوه مزيان وندخلوه للفران. نتوما الا كنتو كتخدموا بالفران ديال الضو ديروا على درجه الحراره تكون مهيله شويه، ما تكونش مجهده ياك. حيت هاد الموتات هادو كيبغوا العافيه شويه تكون خفيفه باش يطيب على خاطرو. الوغ انا غادي نصوبو وندخلو للفران، ولكن كل 40 دقيقه ولا 45 دقيقه نخرجو نطلع عليه ونشوف داك البلو اللي غادي يطلق ليا باش نلوحو عاوتاني فوق الموزات. وانا غادي نتبع لكم الطريقه وحاولوا ديروا بحالها باش يصدق لكم هذا الخير هذا مزيان. نعاود ليه واحد اخر يلا مزيان. كما قلت لكم ها البول ها هو راه صوبتو بابي الومنيوم سديتو مزيان وانا غنحاول ندخلو للفران. بالنسبه للفران غنخليه تيسخن مزيان، حيت هاد الموزات اللي درنا ديال اللحم الغنمي كيبغوا الحراره تكون ما تكونش مجهده بزاف باش يطيبوا على خاطرهم. غنخليوه شي ساعتين ونص، ولكن كل 40 دقيقه غادي نخرجوه نطلعوا عليه ونشوفوا داك البلو اللي فيه كثير ونهزوه ونرشوا به الموزات ديالنا من الفوق باش يتعلكوا لينا وياخذوا راحتهم في الطياب. يلا على بركه الله. بسم الله غنجبدوا هذا الخير باش نسقوه من الفوق. داك البلو اللي كما قلت لكم على بركه الله غادي نجبدو دابا. فوالا بسم الله. الخير هذا راه سخون باش نحلو حيت قدام بواحد ليت. فوالا نهز دابا داك البلول باش نخويه نسقيه بالفوق. بسم الله على بركه الله. بحال هكا بحال هكا اللي تشهيت انا كما قلت لكم 40 دقيقه ندير هذه القضيه هكا. الريحه تبارك الله راه كاينه، هذه هي البدايه ومازال ها هو راه دخل عاوتاني، رجعتو غلفتو قديتو واحد 40 دقيقه عاوتاني ونطلع عليه وهكاك غادي ان شاء الله يتحمر لينا هذا الخير. بسم الله انا نخرج هذا الخير هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. اتقدم بسم الله بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. تبارك الله. هذا الخير هذا دابا غادي ندخلو الفران، نخليه يتحمر، نخليه يتحمر واحد شي من الفوق. راني معكم. المهم ها العظم راه كيبانو العظم، شي حاجه. يا سلام يا سلام يا سلام. قبل ما ندخلوه يتحمر غادي نهز واحد شويه ديال المطيشه نحطها في سميتو. فوالا دابا ندخلها تحمر مزيان. بسم الله. ها نتوما شي حاجه يا سلام كما كتشوفوا. اللي بغيت اللي كنقلب عليه راه لقيتو. ها هو. شو سبحان الله العظيم، راه ما محروق ما والو. انا نشوف هاد اللحيمه هادي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بلاتي نجيب التبصير. اش غادي نقول لكم، تمنيتكم تكونوا بلاصتي وتمنيتكم ديروا بحال هكا. اش غادي نقول لكم، راه الريحه راه لا يلا شي حاجه يا سلام. ها هي. بسم الله. راه كيما قلت لكم. شوف ما شاء الله. شوف ما شاء الله. شوف ما شاء الله. ما شاء الله الرحمن الرحيم. راه طيب بالخاطر، طيب بالمهل. ها هي. الا قالوا موزه راه موزه. فوالا ما شاء الله. كلشي بالمهل. كما قلت لكم تبعوا الطريقه. انا ما نكذب عليكم، انا ملي كنصوب شي هو راه كنفرح والله. الا كنفرح لان الحمد لله كلشي كيصدق، كلشي هو هذاك. عيد مبارك سعيد عليكم ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وتبارك الله عليكم.